بدك تفتح الاغراض مع ماما؟ بدك تشوف ماما شو بدها تلبس؟ ايه. طيب خلينا نشيل اول شي هدول، نحطهم هون هيك على جنب. شفتوا؟ هذا بلكي اليوم نعمل شغلاتنا فيه. هاتون هاتون يا خيو، يا خلي بده يساعدني. هات كمان، يلا هات هدول. ايوه العلب يا خيو الشاطر، يا عمري الايدين الحلوين. okay اعطيني هذا كمان، هذا هذا ماما، هذا هذا. برافو شطور سنود. اعطيني شوفي كمان. خلصوا؟ بح؟ خلصوا بح؟ يا عمري خلي حنونين انا. هات هدول هون هيك كل ال make up، ونخلي سنود افندي ينقي لنا. بدك تنقي لماما؟ شقه؟ ايه. ده شقيته؟ ايه. ليش؟ هذا هذا شقيته هيك؟ okay. اول شي انا برايي بلش هدول خليهم هيك على جنب، اني بلش بالفساتين تبعوت البيت. هات لنشوف هذا يا عمري يا عمري البيت. هات لنشوف هذا يا عمري يا عمري يا اخي. انا رح احط ثياب وخلي سند يختار.